السلام عليكم الاخوان ديالنا، تحية خاصة المغرب. ولكن هذا السي ابراهيم هذا معنا وكيجي يتفرج partido معنا وكيشجع السنغال. ودابا شنو نعملوا له دابا؟ الله يجازيكم بخير، شنو نعملوا له؟ واش غنخليهم معنا ونقولوا له صافي مشي لعند السنغال؟ تحية خاصة للسي ابراهيم الغزال. والله لا اطيب خلق الله، والله العظيم اطيب خلق الله. كنتمنى ما تبقاش هاد البلبلة هادي، حنا خاوه خاوه، الاسلام خاوه خاوه، هذه غير كره. واخا يكون وقع الحقره، واخا يكون وقع الغش، ولكن حنايا مغاربة مسامح كريم. تحية خاصة للمغاربه، تحية خاصة للمنتخب الوطني المغربي، جابها على دراعه. واخا يكون حنايا، انا شنو حنايا؟ حنا دائما الحساد، فهمنا؟ دائما الحساد كاينه، ولكن الحمد لله ولا الحمد كانت واحد روح رياضية في المنتخب ديالنا. تحية خاصة والسي ابراهيم. يلا السي ابراهيم، يلا دار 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 دار. شنو تقول السنغال اللي داتنا الكاس؟ ايوا هذيك هاي ديال هذيك صافي، المهم ماشي شي حاجه، الكره دايزه. ولكن غشونا ولا ما غشوناش؟ واش غشونا ولا ما غشوناش؟ يا والو هذيك ايه. واش غشونا ولا ما غشوناش؟ شفت واحد دار صاحبي، غشونا ولا ما غشوناش؟ من ديالي. واش داو لينا الكاس ديالنا ولا ما داوهالناش؟ المهم هذه الكره ما يتوقع. والكره، خلينا الكره روح رياضية اللي داو بصحتهم، ولكن واش غشوا في اللعب ولا ما غشوش في اللعب؟ المهم هذه بينالتي ديالنا ولا ماشي ديالنا؟ ديالكم هذا. ديالنا. ايوا صافي. جبت البينالتي ديالكم، لا ماشي شي حاجه، تكون بينالتي. بينالتي ديالنا. ديالكم. إيه، اذا لعبوا علينا، داونا الكاس ديالنا. لا، اللي كاين. هي اللي كاين. تحية خاصة للسي ابراهيم، قال لك اخي الكاس ديالنا، داونا الكاس ديالنا. تحية خاصة للسي ابراهيم، قطع، الله يدير الخير.